نعطيها لكم بصدق وبامانه اللي تكون عليها المسؤوليه. انتقلنا الى متلوي وقضينا ليله في توزة قبل ما نتوجهوا الى المقابله تاعنا اللي برج الحد يوم الاربعاء. قمنا بالاعداد النفسي وكل ما يطلبوا روح المسؤوليه كما قلت لكم تاعنا في اعداد وتحليل لهذه المقابله. توجهنا صبيحه يوم الاربعاء الى المتلوي وين في الواقع وحين دخول المدينه استغربنا لغياب كل سكان المنطقه. وبمجرد الوصول الى الملعب فوجئنا انه ما نبالغش نقول لكم سكان المتلوي كل موجودين في الملعب. يعني اذا كان نحكيو على تحديد اعداد الجماهير فانه ربما هذا الامر يطبق على الملعب التونسي، ربما يطبق على انديه العاصمه، لكن الشيء اللي لقيناه هذيك اشبه بالخيال. ملعب مملوك بالكامل، عدد جماهير الملعب التونسي واللي خولنا القانون العدد الادنى هو 20، ما فما حتى مكان مخصص لهم. ملعب مفتوح بالكامل لمن هب ودب، عيسين، هراوات، سكاكين، عدم وجود اي حواجز امنيه. دخلنا بالرغم من ذلك دخلت الحافله لقينا رواحنا امام جيوش مجيشه من جماهير المتلوي بتحمل شعارات وتحمل هراوات بالسب والشتم والقذف. لقينا الحافله نتاعنا ترتعش يمنة ويسرى ما بين الجماهير هذه. عملنا كل ما نجم نعملوه لحمايه اللاعبين، لحمايه الاطار الفني، لحمايه المسؤولين. قعدنا نص ساعه كامله محتجزين امام في الوضعيه هذه. اتصلنا بقناه باذاعه خاصه حتى نوجهوا نداء استغاثه قدام الوضعيه هذه. ما رانا الا معناتها بعد نص ساعه تدخل الامن، واللي هنا او نتكلم عليه الامن زاد عندي بعض الملاحظات بالنسبه للامن وبالنسبه للتعليم زاد كيف تدخل لتفريق تلك الحشود والتمكين على الاقل من دخول ارضيه الميدان. ارضيه الميدان زاد باش نعلق عليها بعد انه الحافله هذه متصله اتصال مباشر بمدخل الملعب، يعني الملعب التونسي وقت اللي يدخل اللاعبين الى حجرات الملابس يلقاو روحهم مجبرين بالدخول امام جماهير المتلوي وفي ارضيه ملعب المتلوي. وهوني سؤال كبير على تاهيل هذا الملعب وكيف تم تاهيل هذا الملعب، لانه المدخل هذا لا اعتبره طريقه دخول قانونيه وتحترم التراتيب المعمول بها. دخلنا للملعب فوقع معناتها تطويقنا في وسط الميدان، ما خلونيش نمشيو ندخلوا للفيستير. دخلنا في وسط الميدان وبالطبيعه رماونا بوابل من المفرقعات المحظوره اللي معروفه اللي هي محظوره بالحجاره وبالدبابس وعملونا كسير، معناتها حطونا في وسطهم وبدا الضرب من كل شيء وجهنا. كلمت مندوب الرابطه، كلمت مراقب المقابله، مش نلعب في ظروف امنيه كما هذه، في ظروف معنويه كما هذه. صدقوني هو اشبه بكابوس. معناتها قعدنا نهضروا بعضنا كيفاش شيء من على اليمين وعلى اليسار، السب والشتم حتى بالمسؤولين نجم المتلوي اللي خطابهم مزدوج في الاعلام يغزرونا. معناتها تقول شنو هاللغه السلسه هذه، شنو هي اللغه وقت اللي تقلب عدسه الكاميراوات تتبدل الخطاب وتتبدل اللغه. وين حجره الملابس نتاع حكم المقابله؟ حجره الملابس صدقوا او لا تصدقوا، حجره الملابس نتاع حكم المقابله غرفه في وسط حجره ملابس نجم المتلوي والاستاديم تاع نجم المتلوي. سؤال اول ما طرحته على رئيس النادي هذايا قلت له بربي الناس اللي تنقلت 500 كيلومتر من جماهير الملعب التونسي وين نغزر الملعب مملوء للاخر، وين المكان المخصص لل20 فقط؟ اللي احنا استقبلنا المتلوي 50 في زويت 50 و100 وندخلوا كل قبلناهم وفرحنا بهم ووفرنا لهم كل ظروف الحضور في مقابله نتاع كره القدم. كما قلت لكم لان مشينا في ارهاب معنوي وارهاب نفسي، ما مشيناش لكره القدم. تبدت عناء التنقل 500 كيلومتر تلقى روحها في منطقه الامن بالمتلوي، وعندنا شهود عيان ونجموا نحكي معهم. حد ما دخل من جمهور الملعب التونسي. الهيئه المديره وقع احتجازها في قفص حديدي. صدقوني كي قلت لكم قفص حديدي راني نتكلم في كلام عندي شهود ومعاينات وصور توريكم في قفص حديدي موجود الهيئه المديره نتاع الملعب التونسي،
ومحاطه يمنى ويسرى بالاستادي نتاع نجم المتلوي اللي هما عباره على بانديه لابسين دوسارات. دخلنا وقلنا الكوميسير دو ماتش ضغط علينا معنويا، قال لنا بالنسبه لي انا اذا ما تلعبش الملعب التونسي بالنسبه لي انا تخسر المقابله هذه. الملعب التونسي يمر بظروف صعيبه ياسر، ما نجموش نفرطوا. بالنسبه لنا جينا من اجل حصد 3 نقاط، قولوا لكم بعد اللي الحمد لله ما تحصدتش ارواحنا، نلقاو رواحنا مجبرين باش نلعبوا في ظروف كيما هذه. حجرات الملابس بدا الضغط على الابواب الحديديه مطوقه بالحجرات هذيا من جماهير المتلوي. شوف انا نشكر بصراحه رئيس المتلوي لانه احسن تحذير هذا الارهاب، هو ارهاب منظم، صدقوني ارهاب نفسي منظم. حذر الاستاديه هذوما بحث الابواب بتاع حجره الملابس، حذر ما يقارب على 400 ما نجمش نسميهم جماهير او محب لانهم 400 بصراحه فما نفس اجرام يريدوا من اشارات للذبح والقتل وعصي وسكاكين والهراوات هذيا لاستقبال الحفله. كان اعداد لهذا الارهاب اعداد ممنهج منظم بطريقه بصراحه انا نوجه له شكر كبير، احسن التدبير. كان زاد توصيات واضحه ما تكسروش الكار، كل الملابسات التي من شانها اعاده المقابله او تشكل قرينه ضد سوء تنظيم الايقاع والارهاب الايقاع، نعاود نقولها راهو ارهاب نفسي، لانه احنا بالنسبه لنا احنا عودتنا سالمين من العاصمه والى باردو بالنسبه لنا احنا انجاز نعتبروها وما يسالش النقاط اللي الحمد لله نقولها وسامحني نعتذر لجمهور الملعب التونسي، الحمد لله الكره ضربت على البار ما دخلتش تشكى، لانه اذا كانت دخلت تشكى كما قلت لكم صعيب ياسر كان الراهو سالمين. قاعد انا نحب نقول اللي راهو احنا من حاجات منها حاجه ومنها حوايج. كان امبارح اجتماع مع السيد وزير الشباب والرياضه وحكينا في الموضوع وجبدنا حتى على كتاب وقت اللي قرا كما قلت لنا الاستاد معبي نتاع المتلوي الناس كلهم والمودور اللي تعرفها تلقى الناس الكل داخلين في وسط البلاد مازلنا ما خدناش استاد من ساعه سنتين و5 سنين ويعملوا لنا هكا فهمت. دونك شوفوا كي الامبيونس اللي دخلنا فيها. دونك سيتي فريمون ما نحبش ديما خاطر واحد يقول ما عادش نرجع وترجع به الذاكره واللي يتالم واللي ماذا بيه يحب يتكلم. فهمت. هذا اللي قاعد يقع توا. احنا توا نفا باسيليكم وسيتي قلت لك انا السيد الوزير كيف كنت نحكي معاه امبارح ما قصرش قعدت اكثر من ساعه وربع انا وياه نتفاهم الوضع فهمت ولا. وعلمته زاد بالاجتماع ومع صحفيه الاجتماع وعرفت حتى فما خطوه باش تلقى وقفه احتجاجيه سلميه ناكد اللي هي سلميه فهمت ولا قدام الجامعه التونسيه لكره القدم فهمت ولا. على خاطر قاعد يقع ماهوش معقول باش تولي نحس باش تولي كان جهويات باش يقول لك انا قفصه والمتلاوي وسيدي دوزر رانا كلنا سوليدار مع بعض واللي تفاهموا باش يعملوها احنا باش نعملوا مع الجمعيات الكل. انت راجل كلام نسي حد البلد كيف في دوزر زاد عملوا كلام ميم شوز. دونك نحب نقول لا الامور صعيبه برشا لكن من طلبت لي على الاقل مكنونه قلت له الاستاد المعبي في يجي 6000 ولا 7000 متفرج محلول بباب. احنا هنا هذا عمره 16 هذا لا 18 غير نهار ما يدخلش وستريك تكلم على احنا. قال لي اليوم عندي جلسه عمل مع السيد وزير الداخليه وقال لي تو نحكيو في المواضيع هذه. من الحاجات انا جيت نوافقين على المركب نتاعنا مركب بار الاجتماعات اللي عملناهم في البلديه لغه والمراكب اخرى. فاللي المركب برضه بالنسبه لنا حتى احنا كمدير عملنا لجنه اللي فيها سفاري جابر وخيري معاه اللي هي تجتمع مع البلديه ومع وزاره التجهيز فيما يخص الفلوس نتاع التيران تاع هذايا جديد اللي باش نعملوه فهمت ولا. هذايا نستنى فيه وعدونا به والفلوس نتاعو سايتي افكتي لكن نستنى اللي فهمنا اللي البلديه كاين تحب عليها هي خاطر كذا تابع البلديه قلنا لا مش تابع البلديه الفلوس افكتي للساتوريزي والكومبونساسيون تاع التيران تاع القنطره اللي عملها قلنا مش تاع التيران فهمت. هذا كلام السيد الوالي مشكور هو بيقول لك فاهم خلي يفهم في الموضوع. زدت علمت انا السيد وزير الشباب والرياضه. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه قلت احنا فما تيران نلعبوا فيها كيما قال السيد الكومباني اللي واحد مش من كورون واحد مديت لكم في الانكس وليتكم انتم اللي جماعه تفرجوا مدات لازم تخرجوا يقول لك هذا بلاغ واحد وانا في بار بطلتوه عملت كل شيء. دونك شفت التيران اوبراسيونيل التيران حاضر فما حكيت يقول هو حكيت هذه لما كورون ما طلعش برشا. انا مع لي تكنيسيان تاع البلديه يقول لك تحكي كل ان موا اتو كاسي ان موا تخدم اذا كان فما سيكوريتي سيباراسيون ما بين الببليك واحد سافا دومونتي فهمت حكيت ان موا ماكسيموم.
الفلوس موجوده، الفلوس ساعه الحاضر افكتي 650 دينار اللي موجودين، لكن والابيل دوفر نتاع الضوء اللي وعدونا تو شهر ونص باش يخرج تو مازال ما خرجش. فهمت؟ هذايا كان اون لامبرسيون كانوا سيفولي. وانا بصفه التاريخي القديم في الملعب التونسي انا كنت موجود، انا وقت كنت كاتب عام حسن الدنافر الله يرحمه كان هو رئيس الجمعيه، وجاسي محمد الغزالي وقتها وزير اول، ودشرناها اللي يقولوا لنا 87، انا عندي الوحده عام 84 يحب يقول 84 التوا الملعب التونسي وقت اللي كان هكا كان الاستاد نتاع البارك والبارك بي بالكرياج ما كانوش يدونا توا، وفيك سا اون فيه اون ريان فيه، وكتبنا وعملنا مجالس بلديه وكل سنه جميدوني، دونك بدات تحرك ونشكر بالمناسبه سي طارق ذياب عاوننا الى ديبلوكي في البارتي اذا كان لا ريبريز جونتي وقعت سي غراس لي الى افيكتي ان فون دو 500 دينار فهمت، و600 هذوما هم موجودين اللي قالوا لي رئيس بلديه موجود، هذوما باش يبداو يخرجوا في ديزابيل دوفر طلبناهم le plus tôt possible، راهو سا سي لو بلوس امبورتون على خاطر انا ناخذ الاسره التونسيه تلعب لو دي تلعب في التيران دون دي كونديسيون انفرنال، كيفاش نقول نعملوا ريمولوغاسيون كاش هذه بالمحاباه عبد يختار تاع استاد هذايا الانفراستركتور يقول لك متعدلين كان على الباركينغ، حكايه على الباركينغ شنو مشكله الباركينغ ولا لونطري هذا امن اخر مره وافق سيرتامون حبوا يعملوا المونتاج جماعه الباساج تاع لي فيزيتور واحد وكل، لكن احنا تو في المتلاوي فما بلاصه الناس كنت عندها فرق بلاصه، دونك يلزم يسهلون وسيد الوزير وعده يبدلوا لي سي انستركسيون، وعايت البارح المندوب بالجهوي للرياضه في تونس وانا مش نصل عليه خليكم مش احكي لهم فقط يسكنون، انا جاي انسيستي وان شاء الله قلت اليه اللي واعدين تو ان شاء الله قلت ربي احتمال سي با لي بريمير ماتش لي سافا تقدر 4 5 ماتشات يكونوا نلعبوا في البارد وشغلنا نلعبوا في البارد.